لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. سبحانه، الله غفور، الله كريم، الله رحيم. قال الله: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم إيش؟ لا تقنطوا. مهما سويت من الذنوب، مهما فعلت، ذنوب كبار، ذنوب صغار، إيش قال الله لنا؟ إيش؟ لا تقنطوا. ثم قال: إن الله يغفر الذنوب إيش؟ جميعا. كم شاب وكم امرأة يقول وتقول هي: أنا عندي ذنوب، والآن شريط حياتي السيء أمامي، الآن شريط حياتي السيء أمامي، هل الله يغفر لي؟ هل الله يتوب علي؟ سبحانه، هل الله يسامحني؟ هل الله يغير حياتي؟ هل الله يقبلني؟ هل الله يجعلني أترك المعاصي؟ نقول: نعم، لو ذنوبك مثل الجبال. يقول الله: إن الله يغفر الذنوب إيش؟ جميعا. رسالة من يصل إليه هذا الكلام: لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. سبحانه، الله غفور، الله كريم، الله رحيم، رحمته واسعة، ورحمتي وسعت كل شيء. شوف الكرم. ذكر ابن القيم كلاما جميلا يسجل بماء العيون: الله يسترنا سبحانه، كما ذنبنا بالخلوات كثير كثير، ذنوب في الخلوات كثير. لم يفضحنا. هل فضحنا الله؟ هل فضحنا؟ لا. قال ابن القيم: الله يسترنا. الله قبل ينادينا يسترنا، ثم ينادينا، ثم يغفر لنا، ثم يحبنا، ثم يبدل ذنوبنا إلى حسنات. ما أكرمك يا الله، سبحانك، ما أكرمك يا الله. كريم سبحانه، كريم كريم. بس هل قدرنا هذا الكرم؟ هل قدرنا هذه الرحمة؟ سبحانه، ينادينا، هو غني، ايش يبي منا؟ ايش يبي منا؟ ما يبي منا شيء، ومع ذلك ينادينا بأسلوب تلطف ويسترنا قبل أن ينادينا، ويغفر لنا الذنوب، ويحبنا. يحبك لما تتوب، يحبني لما أتوب، ويحبك أيتها الأخت لما تتوبين، ويحب أي واحد يسمعني الآن في الخارج أو يناظرني في القناة. يحبنا الله إذا تبنا. يا الله، نذنب وتسترنا سبحانك، وتنادينا سبحانك. يشرك بالله، يزني، يفعل زنا، كبائر الذنوب، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ثم استثنى قال: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. النتيجة: فأولئك يبدل الله إيش؟ سيئاتهم إيش؟ حسنات، وكان الله غفورا رحيما.